يو السلام عليكم خوتي خواتاتي، معكم دريس في فيديو جديد او réaction جديد. ال réaction تاع اليوم الاخوان على ديدين كانون، track سميتو قولو، وقيلا 100% clash، على ما كنظن انه 100% clash واقيلا، حيت فاش كيلوح حيت ديدين كانون هاد الايام فاش كيلوح track فيه artwork فهمتيني، عرف بلي راه clash. داكشي اللي كنظن زعما في زعما audio. نوطو عليكم مازال ما تابونا الدراري، تابونا بقى لنا والو ل 5000، واحد ال like وشي commentaire ويتوب عليكم الدراري. سير على الله. من هنا نديرو اللوزي. artwork فيها واحد personne زعما كيكمي وكيقتل في راسو زعما nice. كيبان الكاش توحشنا سنين اللي ضاعوا الجي. بزاف عدياني تحب التيستي قيس الهمة حبيسي درتو فريستي سي بلا في ظلمة. سوالي للناس اللي تسمعني خاوتي ولا ضمة، كي سلكت من الشوك ماشي قباحتي داوي لميمة. نشوى سحارة في سفينة كوكاينة، ناس الإباحة تغاو علينا، يا ربي نجينا يا ربي تنجينا منه. تجاني الشياطين يضلوا يعسوا فينا، نتوما جيتو هذا وين حنا صايع عدينا. ربك لا تجي في التصيد نفسي راهي طغت على الروح، ما كاش فينا اللي تصيب ويغيب حتى لو كان راهو مجروح. حنا كبرنا des pirates ايا النفس وقتاش ترتاح، واذا ضربة من القريب انايا نزيد نمدلو سلاح. كي تجوز الحال ما تفيد ندامة، تشوف باب التوبة مغلوق، تسمع الصيحة في القيامة وحدة بجهنم تدوق. ريسكيت بحياتي صغير كوزانتي ماكس كالاشكم يا كوزان، ما تعرفنيش ما تزيقينيش دقة بالبوانتا مغروسة. قولوا nice nice، هاد النويطه زوينة. لا ما تعرفنيش ما تزيقينيش دقة بالبوانتا مغروسة. قولوا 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 علينا كلام، قولوا قولوا ياك ربي اللي حاسب، قولوا قولوا صاحبي الموت ورجال ما نحولوش. كونوا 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 غير رجال وكونوا كونوا داير خيط شيد البولو بيموف ديرو لولو. صاحبي كي كازا كي تونس كي الجي. nice، هادي عجبني فيها، كي كازا كي تونس كي الجي. خوك في les affaires كاع يمونجي، خوت في les affaires كاع لي. شوف هادي عجبني فيها ديدين كانون، من بعد داكشي كامل اللي طرا بصفتي انا مغربي، انا درت بحال ما طرا والو بالرجل. واخا المغاربة تا هنا حالفينها على الجزائريين، ولكن انا عارفهم انا واخا كيقولوا هكاك، حنا الناس الجود والكار عادي بالرجل فهمتيني. انا هادشي ما بيش نجبد صداع، انا à part هادشي خارج، انا هادشي انا ما مع العلم انا الدراري لعبوا تما راه كنتي في العمر ولا ما عرفت كبير عليهم، داكشي انا بين نخرج منهم باش ندوي عليه حيت ما بصفتي باش صفتي شنو باش ندوي فهمتيني. ما راي الجميع ما لعب في داك الماتش، ما حضرت لذاك الماتش، ما ندوي هكاك في الخاوي كيبينوا ما داكشي. ال plan ما فيه انه انا باقي كنامن بخاوه خاوه بالرجوله فهمتيني. ماشي كاع الناس اللي ماشي كاع الناس تاع الجزائر فهمتيني خايبين، حتى تاعنا راه كاينين فيهم اللي خايب واللي زوين باش نكونوا صريحين. وهاد النويطه تاع ديدين كانون هي اللي عجبتني قالها زوينة. كي تونس كي الجي، خوك في les affaires كاع يمونجي، حاضرة لا نظرة انتي الزبطة عالبار انا نماركي كادري في وسط الهدل نعرف قدري، زومبي في جبانة نديكوفري في زمان الخيانة، الميمة غلبانة ولدها في زنزانة. هادي تغات وتبان شاتية من هذا الهدف، الحجر لسان الطاطا في المعاطي يهضر بزاف و jamais يقدر، والغولة بينا يهضر بزاف و jamais يقدر. لا هي كي نعرف واش راينا ويا المعيشة بزاف غالية، ناس جهلت وسبابها فقر، نص شبيبة مباصية متخدعة تجيب في الغدر، زمان المينورة حاوية حابة تذوق الشي اللي كتر، يا نفسي راكي معادية ريحة الخيانة قوية، بضاعة ماشي كافية، دخل من البر ولا من البحر. nice على فلوك تقرب قرب قلنا. الخيانة قوية بضاعة ماشي كافية، دخل من البر ولا من البحر. قولوا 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 علينا كلام، قولوا قولوا ياك ربي اللي حاسب، قولوا صاحبي الموت ورجال ما نحولوش. كونوا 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 غير رجال وكونوا كونوا داير خيط شيد البولو بيموف ديرو لولو. طلع صافي. هما الاخوان من ناحية lyrics ناضيين، داكشي اللي كنفهم، حيت كاين شي ما فهمتهمش. ال vibe شي حاجة راضية، ال level طالع بالرجوله، ال flow كاين، ال beat ال instru شي حاجة، راه ال prod راه اصلا كتلعب الدور شي حاجة la fin، وال mix بهرسون artwork ميدو عطية، ال prod بوراهلي طارق، ال beat by لونيكس، titre قولو. المهم الاخوان كانت ال reaction تاعنا على ال track تاع قولو تاع ديدين كانون اللي قال فيه واحد ال punchline اللي عجبني صراحة الدراري. هكا كانت ال reaction تاعنا، ما تنساوش واحد ال like واحد commentaire الدراري، ويتوب عليكم وخا وانا من عندي الدراري بصفتي انا كندوي على راسي، انا كندوي على راسي من بين 40 مليون خاوه الدراري، وخا ما بلانش وانما شاد دير سوء تفاهم. واحسن حاجة عجبتني كاع في ذاك الماتش انه فاش صافي فاش تكالما داك الصداع وكلشي ودخلوا المخزن، فاش كيفرقوا الجوائز صفقوا ليهم ودار لهم داك ممر شرفي، donc بحال ما طرا بالرجل العز.